السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد على قناتكم مطبخ بشرى. اليوم جيتكم فيديو جديد، نتمنى الفيديو يجبركم في صحة جيدة. اليوم جيت نشارك معكم واحد صابلي مكونات بساط وكيجي رائع وكيجي لذيذ ومقرمل، ونتمنى تجربوه ويعجبكم. وما تنسوش تفرجوا في الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا المكونات. ودابا غادي ندوزو على بركة الله باش نشوفو المقادير. وحنا كنخدمو، انا عندي هنا ربعة ديال الزبدة، اي زبدة بغيتو تخدمو بها تكون على حرارة المطبخ. انا كنقطعها هكذا مكعبات صغار باش تجيني سهلة الخدمة. ودابا غادي ندوزو نعصوها شوية. وانا غندير كاس ديال سنيدة رقيقة، اللي عنده سنيدة غليظة يدوزها شوية في مولينيكس. وغندير كاس ديال سكر كلاصي، واللي بغى يدير جوج ديال سنيدة يديرهم. انا كنفضل كندير كاس سنيدة وكاس سكر كلاصي. وغادي ندير واحد القبيصة د الملحة، وغادي نخدم الزبدة مع السكر حتى تنطلق شوية. ثم غنضيف واحد الكاس ديال الزيت، وغادي نخدم الخليط مزيان حتى يندمجوا مع بعضياتهم. ثم غنضيف واحد جوج بيضات على حرارة المطبخ. وغادي نخدم الكل مزيان حتى يندمجوا. وغادي نزيد واحد جوج صاشيات ديال الفاني. وغادي نضيف واحد 4 ديال المعالق ديال المايزينا. وغادي نضيف واحد الياغوت ديال الكراميل، كيعطي لهاد الصابلي واحد المذاق رائع. نتمنى تجربوه ويعجبكم. ودابا غادي نبقى نخدم المكونات تخدموا لي مزيان. وغادي نضيف الطحين على حساب الخليط. وغادي نضيف واحد نص ساشيه ديال الخميره الكيماويه، ما غنضيفهاش كامله، غير نص راس واحد المعلقه صغيره. ودابا غادي نبدا نضيف الطحين تدريجيا حتى نحصل على الخليط اللي ما هو خفيف وما هو قاصح. وهذا هو الخليط ديالنا. انا غادي نقسمه على 3 ديال كويرات. انا غادي ندير له واحد القسمه الاولى، غادي ندير لها واحد جوج معالق ولا حتى 3 ديال الجزلان محمر شي شويه.
وغادي ندخل داك الجزلان في العجينه ديالي، وصدقوني كيجي هاد الصابلي اللي فيه الجزلان كيجي رائع، واحد المذاق فيه كيجي زوين. وهذا هو الشكل ديال العجينه، ما يكونش قاصح ما يكونش خفيف. ودابا غادي نلويو الشكل الاولي في واحد البلاستيكه وندوزو للثاني. الثاني انا غادي ندير له شويه ديال الكاكاو، وغادي ندخل داك الكاكاو حتى نحصلو على واحد اللون ما غامقش. وانتم معايا باش كتشوفوا انا ما غاديش نكمل ديك الساشيه ديال الكاكاو، وانتم على حساب اللي بغى يحصل على لون غامق يديرها كامله. وما تدلكوش الصابلي ديالكم، غير دخلوا بشويه بشويه باش ما يتجمع لكمش الصابلي ديالكم، غير تكونوا كتشكلوه. وهذا هو اللون اللي حصلت عليه. ودابا غادي نلويوه حتى هو في البلاستيكه. وانا الثالثه خليتها ما زدت لها حتى حاجه، خليتها بالمذاق الاولي. ودابا غندوزو نشكلو الشكل الاولي اللي ما ضفنا له حتى حاجه. غندير واحد البلاستيكه وغادي نبداو نطلقوا العجينه ديالنا باش تساعدنا. انا غادي ندير هذا الشكل هذا، وانتم على حساب الاختيار ديالكم، كل واحد كيبغي يدير الشكل اللي كيعجبو. المهم هو صابلي راه كيجي رائع. انا غندير واحد الثقب في الوسط. وهذا هو الشكل الاولي اللي درت. ودابا غندوزو نحضرو الثاني. انا غنديرو بهذا الطابع هذا. هذه هو العجينه اللي درت فيها الجلجلان. وانا غادي نبقى على هذه الطريقه حتى غنكمل الكميه اللي عندي. وهذا هو الطابع الثالث اللي غادي ندير. انا هذا غادي ندير له الشوكولات. هانتوما معايا غادي تشوفوا الشكيلات اللي غنوجد. ما كنديروش غليظ ما كنديروش رقيق، على حساب باش ما كيجي لا غليظ لا رقيق، مواسط. وهادو هما الشكيلات اللي وجدت معكم، 3 تشكيلات. ودابا غادي ندوزو باش غادي نزوقوهم. انا درت هاد طابعة الشكلاط كيف ما كتشوفوا. وهاد الشكيل هذا انا لصقته بنسلي كراميل كنوجدها في الدار. شي نهار دابا نوجد لكم الفيديو ديال كيف كتحضر في الدار. ودرت له كاوكاو من الفوق.
والشكل الثالث درتلو جوج دهنتو بالنسلين ودرتو نيت في الججلان. وهادو هما الشكيلات اللي وجدت معكم، ونتمنى يعجبوكم وتجربوهم. وما تنسوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد.